السلام عليكم أعزائي الطلبة، إليكم البارت الثاني من المحاضرة السابقة وهي ديموفر ثيورم، نظرية ديموفر. نظرية ديموفر طبعا تشبه الأهدافية القطبية اللي أخذناها بالجزء الأول من المحاضرة، أقصد نفس القانون، ما عدا هناك فرق بسيط إنه هنا الزت مالتي الكومبلكس مالتي حيكون مرفوع إلى أس. هذا الأس طبعا أكبر من الواحد، يعني 2 3 فما فوق. فهذا الأس هنا نعبر عنه بالN اللي هو مو محدد. فهذا الكومبلكس نمبر عندما يرفع إلى أس معين، راح هذا الأس يدخل وين؟ بالجزء الثاني، الصيغة القطبية مالتي بالجزء الثاني ما بعد المساواة، أيضا راح يرفع إلى N. بالنتيجة هاي الN راح هنا تدخل لي على القانون، لكن مو بصيغة مباشرة. يعني أنا مو عندي مثلا 2 وأس 2 وأقول عليها 4، لا، وإنما هذا كومبلكس نمبر يعني يختلف. القانون اللي عندي بولار فورم هو متكون من بارتين، اللي هو الجزء الحقيقي اللي هو الآر، والجزء التخيلي اللي هو يمثله الكوساين والساين. فالجزء الحقيقي ما عندي بيه أي مشكلة، يعني الآن مباشرة راح تصير أس فوقه وخلص. بينما هنا الكوساين والساين لا، هاي دوال متلازمة، الأس ما يجي ينزل فوق الكوساين أو فوق الساين أو فوق الزاوية، لا ما يصير، وإنما هنا راح يتخذ شكل آخر حسب ما نشوفه هنا قدامنا. يعني هاي الآر أخذت الN عادي ما بيها مشكلة، هنا الN بالساين والكوساين راح تدخل تنضرب وين؟ بالزاوية. أوكي، راح يصير عندي كوساين الN ثيتا زائد آي ساين الN ثيتا. إذن هنا الكوساين والساين عندي زواياهم انضربت بالأس المرفوع للكومبلكس نمبر، هذا فقط الاختلاف. فصارت عندي صيغة جديدة، هاي الصيغة سميتها صيغة ديموفر. هنا بدي أقول فور إكزامبل، يعني لو كان الآر مقداره 1، فالواحد يرفع إلى أي أس ويبقى 1، إذن راح يتبقى عندي هو فقط الكوساين زائد الآي ساين الN ثيتا. زين، بس نشوف هذا المثال اللي عندنا. نقول simplify، يعني بسط 1 زائد I للأس N زائدا 1 ناقص I للأس N. بصراحة هذا المثال متكون من بارتين. البارت الأول راح أعبر عنه بالزت 1 اللي هي 1 زائد I أس N، والبارت الثاني هو 1 ناقص I للأس N. الواحد زائد I أس N راح ناخذ جزء لسهولة الحل، يعني ما أخذه كله وأشتغل عليه. أنا بالبداية حتى أضيف هاي الN للكومبلكس نمبر لازم أحولها من إلى الشكل القطبي. الشكل القطبي اللي هو R كوساين ثيتا زائد R ساين ثيتا، مثل هذا اللي أمامنا. زين، فحتى أحوله لازم شنو أحتاج؟ أطلع الR أطلع الثيتا. الR عرفنا شلون نطلعها، هي X تربيع زائد 8 تربيع تحت الجذر، و1 تربيع زائد 1 تربيع يساوي الجذر 2. بالنسبة للثيتا هي عبارة عن تان انفيرس Y على X، يعني تان انفيرس الواحد، واللي هو باي على 4. زين، إذا طلعنا الآر طلعنا الثيتا، هسه نجي نعوضهم بالقانون مالتي اللي هو هذا الآر كوساين الثيتا زائد آي ساين الثيتا. الآر هي جذر 2، وكوساين الزاوية صارت عندي باي على 4 زائد ساين باي على 4. طلاب اكو هواية خربطة تجي انه يكتب كوساين الزاوية يكتب ساين غير زاوية، لا، هي بالحقيقة نفس الزاوية. انا مرة اخذ كوساين ومرة اخذ الساين مالته، نفس الزاوية لان انا اطلعها مرة واحدة بس. زين، هذا هو الواحد زائد اي اللي هو هذا بالكارتيزي، حولته للبولار هذا بالجزء الثاني. زين، هسه نجي على البارت الثاني اللي هو زد 2 او الجزء الثاني هو 1 ناقص اي. هنا نفس الحالة نفس الخطوات، أطلع الآر اللي هي X تربيع زائد Y تربيع اللي هي أيضا جذر 2، والثيتا هي تان انفيرس السالب 1 على 1. يعني بس فرق بسيط إنه الإشارة السالبة هتطلع لي الزاوية مكان ما طلعت لي باي على 4، هنا طلعت لي سالب باي على 4. طبعا هو هذا السالب هو اللي راح يسهل لي هواي الأمور بالمثال، لأنه لو كانت نفس الزاوية راح شوي يصير أعقد. زين، هسه نجي نقول انه الواحد ناقصا اي اللي هو بالكارتيزي شو يساوي المقابلة بالصيغة القطبية؟ هو جذر 2 كوساين سالب باي على 4 زائد اي ساين السالب باي على 4. زين، هسه هذا شوية نجي نخففه. انا اعرف انه كوساين السالب، كوساين سالب اي زاوية هو نفسه الكوساين الزاوية إذا كانت موجبة ولا سالبة يفرق عندي،
وكوساين سالب الزاوية نفس كوساين الزاوية، لكن اللي يفرق عندي هو الساين. يعني من عندي ساين سالب الباي على 4، هذا شو يساوي؟ يساوي سالب ساين الباي على 4. زين، هذا التبسيط راح نشوفه بعدين بعد عدة خطوات. بس هنا راح كل واحد نوزع عليه الأس. يعني أنا البارت الأول اللي هو 1 زائد آي أس n، يعني طلعناه بس ما خلينا عليه الأس اللي هو n، يعني بصيغة ديموفر. زين، فهسه حنوزع الأس على الآر وعلى الجزء الخيالي. الآر هتاخذ الأس، وهنا الجزء الخيالي أيضا راح ياخذ الأس. ايش راح يصير؟ احنا قلنا الآر من ياخذ الأس يوعد عليها عادي. فطلاب هنا تلاحظون الان صارت أس n على 2. الان على 2 هاي منين اجتي؟ من الاثنين، جذر 2 بالحقيقة هو 2 أس نصف، فأس نصف يرفع للأس n راح ينضرب بشي يصير يصير عندي n على 2، لأن عندنا رفع شو يصير بالأسس تضرب. زين، الجزء الثاني من يرفع للn احنا قلنا انه هاي الn شوية راح تنضرب وين؟ بالزاوية، فهذا هو بالضبط اللي صار، فصارت عندي زاوية n باي على 4. زين، اخذ الجزء الثاني نفس الحالة، هم ارفع على الأس n، نفس الحالة راح يكون عندي الr للأس n وهذا الجزء للأس n. فهنا 2 صارت لي أس n على 2، نفس الخطوات اللي شرحناها قبل، كوساين n باي على 4 ناقص i ساين n باي على 4. إذا هاي هنا سالب. شلون صارت هنا موجب؟ قلنا كوساين سالب الزاوية هو نفسه كوساين الزاوية، لكن ساين سالب الزاوية هو يساوي سالب ساين الزاوية، وهاي النوت حتلقوها جوا نهاية المثال. هسه صار عندي الزت واحد اللي هي 1 زائد اي، والزت 2 اللي هي 1 ناقص اي. هو شو يريد؟ يقول لي بسطوا بيناتهم جمع. اذا اجمعهم، اخلي هذا الجزء اللي يمثل لي 1 زائد اي أس n، والجزء الثاني اللي هو 1 ناقص اي أس n بيناتهم الجمع، واشوف شنو حيصير. انا عندي هنا عندي معادلتين او عندي حدين بيناتهم فد عامل مشترك اقدر اسحبه لانه عندي جمع. فالعامل المشترك هنا راح يكون هو الار اللي هو 2 أس n على 2. سحبنا هنا عامل مشترك، هنشوف شنو بقى عندي هنا. من هنا بقى عندي الكوساين زائد الاي ساين، ومن هنا بقى عندي الكوساين ناقص الاي ساين. فمن هنا عندي كوساين ومن هنا كوساين، واثنين هم نفس الزاوية اقدر اجمعهم، صار عندي 2 كوساين ال n باي على 4. الساين منها عندي ساين ال n باي على 4، ومنها عندي ناقص ساين، فمنها موجب ومنها سالب، حدين متشابهات مختلفين بالإشارة أكيد راح يروحون. أوكي، فنختصر هذا الحد الساين ويا هذا الساين، الموجب ويا السالب، فراح عندي الحد. فمن اللي بقى عندي 2 كوساين. أوكي، لهنا أنا طلاب خلص المثال. بقى هاي الخطوة الأخيرة اللي مسويها، هذا هو مجرد تبسيط. يعني هنا أني أدي 2 أس n على 2 مضروبة في 2، فالاثنين هاي هي أسها شقد 1 مو صحيح، وهاي أسها n على 2، فعندها ضرب شو يصير بالأسس؟ تجمع. بالضبط هذا اللي سويناه هنا، 2 أس n على 2 زائد 1 عندها الضرب تجمع الأسس. زين، هنا أنا عندي الكوساين نزل مثل ما هو ما بيه أي تعديل. أنت اللي هنا تقدر تكتب هذا القدر، يعني هذا تبسيط من نجي نشوف هذا المثال اللي بعده. هذا شوية مختلف، هنا الأمثلة تكون متنوعة حتى تقدر تحل كل الأمثلة اللي تجيك بالامتحان. يقول give me the following point in polar coordinate، مطيني ال P1 اللي هي 2 فارزة 60 وال P2 هي 3 سالب باي على 4. find the Cartesian representation for this point، يريد التمثيل الكارتيزي لهذه النقاط. معنى هذه النقاط بشنو؟ إذا هو يريد الكارتيزي معناته هذه النقاط بالبولار فورم، تخليها ببالك. هنا أنا مو عندي x و y، لا عندي r وعندي ثيتا، r وثيتا، نفس الحالة هنا r والثيتا. بس نجي للسوليوشن. يقول ال P1 معناته هنا الاثنين هي ال r والثيتا هي 60، موضحت لك اياها. فاني حتى احول الكارتيزي لازم شنو عندي؟ لازم عندي x، لازم عندي y. الاكس هنا احنا اخذنا قانونها بالجزء الاول من المحاضرة اللي هو r كوساين الثيتا، ففقط مجرد تعويض. الار موجودة عندي والثيتا موجودة، فالار هي 2 كوساين الثيتا اللي هي 60، ف2 في نصف طلعت لي 1. الواي هي ار ساين الثيتا، نفس الحالة اخلي 2 في ساين 60 وراح يطلع لي جذر 3. بس ايش طلع عندي؟ طلع عندنا الاكس وطلع عندنا الواي،
بكل بساطة أقدر أكتب الكومبلكس نمبر اللي هو x زائد i y هو 1 اللي هو r الx العفو زائدا جذر 3 اللي هو y وبصفة i. نجي على النقطة الثانية نفس الطريقة ونفس الخطوات. هنا راح الثلاثة هي تكون هي الr والثيتا مالتي هي سالب باي على 4. هنا الx شو يساوي r كوساين الثيتا، فأعوض عن الr وعن الثيتا، أعوض عن سالب الباي على 4 هو 1 على جذر 2. زين الواي هي r ساين الثيتا نفس الحالة 3 في أيضا 1 على جذر 2، فصارت عندي سالب 3 على جذر 2. تلاحظون هنا أنا كتبت كوساين سالب الباي على 4 بس ما خليت السالب لأنه قلت هي نفس الشيء، الكوساين والكوساين سالب الزاوية موجب الزاوية نفس الشيء، لكن بالساين لا، سحبت السالب برا الساين، وهذا تلاحظون هاي الإشارة السالبة سوت صفقة 3 هي بالحقيقة جاية من الساين. زين الساين هو عبارة عن 1 على جذر 3، فبالنتيجة صار عندي 3 على جذر 2. هسه أقدر أكتب الصيغة النهائية للكومبلكس نمبر بالحداث الكارتيزي اللي هو 3 على جذر 2 اللي هو يمثل x ناقص 3 على جذر 2 اللي هو الواي ومضروب في i. تلاحظ النوتي هنا عندي هي ساين سالب x يساوي سالب ساين الx، وكوساين سالب الx هو نفسه كوساين إذا معناته هنا الكوساين ما يقلب الطار بس الساين، والتان هي من الدوال الفردية اللي تقلب الطار.